انت اجمل لحن للعاشقين وانا العازف اغنيك. جايز اكون وحدي بغني الحب، جايز يوصل صوتي يوم ليك. ساعتها ابقى بعيني شفت النور واعيش معاكي بكل ما فيكي. جايز اكون عايش في احلامي، يمكن عشان في الحلم بلاقيكي. معنا وعلى الشاعرة القديرة الأستاذة سناء شمس. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الشموس تضيء الكون تسفره وتصطلي من لهيب اللهب فيها. أنا الشموس تضيء الكون تسفره وتصطلي من لهيب اللهب فيها. أنا الجبال فلا ريح تزعزعها، لا حادثات الليالي أثرت فيها موج الحياة. إذا ما أغرقت سفني لا أبدي السعادة والأحزان أخفيها. كل شموخ إذا ما الدهر عاندني لا أستكين، ورأسي لست أحميها. لماذا التجلي جعلتك شمسا تضيء سمائي، وفيك كتبت قصيدي وفني. جعلتك شمسا تضيء سمائي، وفيك كتبت قصيدي وفني. وكم هاجمتك هموم الليالي تفر الي فتخفيك عيني. وكم هاجمتك فهاجت ظنوني فكذبت فيك شكوكي وظني. وكنت الحياه لروحي وفكري، وكنت لقلب الأمان التمني. فكيف رحلت؟ لماذا نأيت؟ وماذا فعلت لهذا التجني؟ أتحسب أني ذرفت الدموع كسرت الفروع لبعدك عني؟ وأني انتهيت ذبلت ذويت. قد خاب ظنك قد زاد شأني. ستشتاق يوما لدفء عيوني، ستشتاق يوما لتسمع لحني. ستأتيني يوما تريد النجوء، ولكن طريدا سيبني كحسن. أهديها إلى كل عاصمة عربية دمرتها الحروب، إلى بغداد وصنعاء ودمشق وغزة. أقول لم تحرقوا وطني، لم تحرقوا وطني أيا أعدائي. النار شبت من لظى أحشائي، من غدركم قلبي تفيض دماؤه، والروح ذابت من لهيب بكائي. لم تحرقوا بيتي وأشجاري التي رويتها من أدمعي ودمائي، بل ناركم شبت بداخل أضلعي. أزكى لظاها ثورتي وفدائي، وكان بقلبي روضة غناءة وطيوره صداحة بغنائي. وطني شجور صغته شعرا فلا نامت بخير أعين الجبناء. وطني عزيز رغم كل خيانة يعلو يطاول هامة الجوزاء. إن تنفروا بالأرض إني هاهنا سيقابل المكر الخسيس بهائي. لتعود أرضي والبهاء يزيمها كالبدر يزهو عاليا بسمائي. شكرا للأستاذ سناء شمس.